طب يا عم انت حر يا عم، انا ماشي. اتفضل يا زميلي. انت حر وانا مش هشتري منك وده غلط. ما تجيش. ماشي يا باشا. باشا روق يا باشا. انت زعلان مني يا عمو؟ لا خدي يلا وروح. خدي وروح. كده جيت عليك يا خدي عمو. واحد كمان اهو. باشا طب انا كده جيت عليك يا عمو؟ اللي انت عايزاه تعالوا خديه. انت زعلان مني؟ في اي وقت. اللي زعلان انت عايزاه مني؟ تعالوا خديه. زعلان مني عشان مشيت لا لك وايه الزبون؟ يعني؟ في اي وقت تعال. في اي وقت. يعني امشي اللي انت كده عايزاه خلاص يا تعال. عمو؟ امشي كده خلاص؟ اللي انت عايزاه عايز. خديه وروح. توكل على الله. السلام عليكم. بقول لك يا زعيم، دي مش كانت عندك من شويه؟ اوكي. انت راجل محترم. عارف ليه؟ ليه؟ لان انا كل ده اصلا بصور، وكل دي كانت تجربه انسانيه، وان الراجل ده بص هناك كده، بس الكاميرا هناك اهي. كل ده برنامج، على دماغنا. واللي معانا دخل ده اصلا وزعق معاك ده من فريق على العمل. دماغنا، بس هو ما كانش ينفع يعني يخش يعمل كده. هو من فريق العمل، هو معانا. انت راجل محترم. والله على كانت دماغنا. تجربه اجتماعيه على دماغنا. وتجربه انسانيه، وانت راجل محترم. ولا اي حاجه. انا مش عارف اقول ما لك ايه كانش والله. ينفع بس يخش يعمل كده. تعالى ممكن تيجي ثانيه. حضرتك اسمك ايه؟ فارس. فارس. عندك كام سنه فارس؟ عنده 21. ربنا يديك طول العمر. الفرن ده بتاعك يا فارس؟ بتاع اخويا الكبير. ربنا يوسع عليكم ويرزقكم، انتوا راجل محترم. اهم حاجه بس اللي احنا صورناه ده لا تذيع. عادي يا باشا. تذيع؟ زيع. طب عنوان الفرن بتاعك فين؟ طب عشان الناس اللي بتتفرج علينا تجيلك. بيلا شارع المحكمة، بجوار المحكمة. بجوار المحكمه. بجوار المحكمة. طبعا كل الناس اللي بتتفرج علينا تيجي الفارس، صح؟ على دماغنا. تيجي الفارس وتشتري منه عيش، العيش بتاعهم زي العسل. على دماغنا. فرصه سعيده يا زعيم. عايز حاجه؟ حبيب قلبي يا باشا، السلام عليكم.